السلام عليكم، يا رب كلكم تكونوا بخير وصحة وسلامة. النهاردة الفيديو مختلف شوية لأننا هنتكلم فيه عن أكبر هدية جات لي من الكتب من مكان مهم جدا. هنعرف مع بعض الكتب اللي جات وبعض التفاصيل كده عنها. هنتكلم على شوية تفاصيل عن الكتب دي والأفكار اللي في دماغي ازاي نقدم الكتب دي على القناة عشان نوصل لأفضل تقديم ممكن أو أفضل استفادة ممكنة. يعني في منها بعض الكتب اللي ممكن نقدمه مثلا في شكل كتاب ملخص زي ما احنا بنعمل مع كتير من الكتب. في كتب تانية نقدر نعملها في شكل سلاسل، وفي كمان مجموعة معينة هي اصلا كتب منفصلة، يعني السلسلة واحدة لكن الكتب منفصلة. فطبعا دي يعني بنسبة كبيرة تتقدم في شكل سلسلة منفصلة. فهقول لكم على كل الافكار اللي في دماغي عن الكتب دي، وتقدروا تاكدوا على فكرة معينة او تعدلوها او نغيرها خالص وتقولوا لي فكرة جديدة. عايزاكم تقولوا لي على كل الافكار اللي في دماغكم عن الكتب عشان نوصل لافضل تقديم ممكن. حابة جدا اسمع افكاركم عن النقطة دي بالاخص، فخلينا نشوف الكتب ونعرف المكان اللي بعتها ونعرف حبة تفاصيل كده عنها ونشارك الافكار مع بعض. يلا نبدأ. دي مجموعة الكتب اللي جت، طبعا هم كتير جدا زي ما انتم شايفين كده. هنشوفهم كلهم مع بعض ونشوف الافكار المختلفة اللي نقدر نقدم بيهم الكتب دي. ويلا نبدأ بأول كتاب. ده أول كتاب معانا، الأعمدة السبعة للشخصية المصرية. بص الغلاف بتاعه عامل ازاي. الغلاف مميز بشكل كبير، يعني أول مرة أشوف الغلاف ده على كتاب، فهي مميزة شوية وبتعبر بشكل كبير عن محتوى الكتاب، عن الفكرة اللي بيقدمها الكتاب. الكتاب من تنفيذ الهيئة المصرية العامة للكتاب، واللي بشكرهم جدا على الهدية الجميلة اللي بعتوها. عشان نفهم فكرة الكتاب لازم الأول نفهم إن في فرق كبير جدا ما بين الإنسان التايه لأنه مش فاهم نفسه ولا هويته، والإنسان الواعي المدرك لهويته وسماته اللي هي أصلا مصدر قوته. أحيانا كده الإنسان بيشعر إنه غير ثابت على أرض صلبة، لكن بفهمه لهويته وهوية المجتمع اللي هو فرد فيه، بحكم إن الإنسان كائن أصلا اجتماعي ما يقدرش يعيش وينعزل لوحده تماما، وإلا فين الحياة هنا؟ بكل بساطة نقدر نقول بيحاول يعيد الإنسان لهويته اللي عن طريقها هيفهم نفسه وهيفهم الناس اللي هو عايش معاهم في المجتمع، اللي كل ده بيوصله في النهاية إنه يعرف حقوقه وحدود الآخرين تجاهه. أما لو اتكلمنا عن سعر الكتاب فهو مميز بشكل كبير، يعني السعر هنا 22 جنيه بالنسبة لكتاب مطبوع بشكل نظيف جدا، ورق مميز جدا ما يوجعش عينك بقى ولا الورق يتفكك من بعضه ولا كل الكلام ده. هي طبعا ممتازة، فالسعر مناسب جدا بالنسبة لنسخة الكتاب القيمة. أما بالنسبة لتاني كتاب هنتكلم عنه فهو كتاب القاهرة جوامع وحكايات لحمدي جوليل. من الكتب الرائعة جدا لأن أنا بدأت أقرأ فيه، والحقيقة أن أنا متحمسة جدا للكتاب ده. كتاب القاهرة جوامع وحكايات ممكن يتعمل إما في شكل كتاب منفصل زي ملخص كتاب أو في شكل سلسلة فيديوهات، وده لأن الكتاب عبارة عن جولة هنعيش معاها حكايات كل جوامع القاهرة بكل تفاصيلها، مين اللي أنشأها، رحلة إنشائها، والحكاية الكاملة لكل جامع من جوامع القاهرة منفصل. الممتع بقى انك هتلاقي نفسك بتعيش جوه كل حكاية جامع في كل العصور، لانه بيبدأ من اساسها الاول في الفسطاط لحد القرن العشرين من خلال 5 فصول. بيبدأ أوله من قاهرة الولاة واللي منهم جامع عمرو بن العاص، أحمد بن طولون وغيرهم كتير، وصولا لجوامع الولاة أو الأولياء زي جامع الحسين، جامع السيدة زينب، جامع الرفاعي وغيرهم برضو كتير، مرورا بقى بجوامع الفاطميين زي جامع الفتح، جامع الأقمر، الأنور، والمماليك زي قطز وأبو الدهب، والعلويين زي الغوري والبنات والسلطان حسن. فنقدر نقول بكل بساطة إن الكتاب لعشاق التاريخ والحكايات البسيطة اللي ممكن تحكيها أصلا لكل المراحل العمرية حتى الأطفال الصغيرين. سعر الكتاب 33 جنيه. قبل ما نكمل ونشوف باقي الكتب حابة أعرفكم إن الكتب دي كلها من الهيئة المصرية العامة للكتاب، واللي بشكرهم جدا على الهدية الجميلة دي وعلى مجهودهم الكبير المبذول لتنشيط القراءة والاهتمام بالقراءة. شكرا ليهم جدا. أما تالت كتاب هنتكلم عنه فهو كتاب ملكات مصر. كل اللي بيحب يعرف عن تاريخ ملكات مصر القديمة، كتاب حرفيا مميز جدا لأن الإنسان بيحب دايما يشوف نموذج يستمد منه القوة ويكون نموذج مشجع كده ليه. فلما نلاقي ان كل ملكات مصر وحياتهم وحكاياتهم وظروف القوة والضعف اللي مروا بيها وازاي قدروا يوصلوا لحكم مصر منفردين، بداية من ملكات العصر الفرعوني للعصر الأيوبي، فمن رأيي هنا ان مفيش اكتر من كده تحفيز وطاقة ومتعة في معايشة الحكاية. في كتاب ملكات مصر هنلاقي كل اسماء الملكات اللي قدروا يحكموا،
منهم اللي خطر على بالك زي حتشبسوت مثلا المفعمة بالجمال والقوة والملكة نفرتيتي واللي دورها مهم جدا في تاريخ مصر القديمة، ومنهم اللي أول مرة نسمع عنهم برغم دورهم القوي وتأثيرهم المهم في فترة معينة من فترات مصر القديمة، زي الملكة ميرت نت واللي بتعتبر أول سيدة حكمت سواء في مصر أو في تاريخ البشرية بعد ما زوجها توفى وساب لها طفل صغير وبلد كاملة، وازاي قدرت تدير ده كله لحد ما ابنها كبر وقدر يتولى القيادة بوعي. شايفين الموسوعة دي كلها والرسومات والجمال اللي موجود جوه الكتاب ده، كل ده ب65 جنيه، يعني سعر مميز جدا بالنسبة لكتاب بالتاريخ وبالحجم ده. والكتاب ممتع، يعني لو انتوا تشوفوا معايا كتاب فيه صور كتير مش كله كلام، اي حد ممكن يحب ان هو يقرأه لانه مليان بالرسومات الجميلة اللي احيانا بنحب نتفرج عليها لما بنسمع حكاية عن الحضارة المصرية القديمة. بالنسبة لي مجرد ما قرأت كام صفحة فيه حبيت جدا القراءة فيه، حبيت ان انا اكمله للنهاية. اعتقد ان هو هيكون تجربة مميزة جدا. كده احنا خلصنا كلام عن الكتب المنفصلة اللي هو كل كتاب مستقل بنفسه، واللي ممكن نعمل منهم سلاسل زي مثلا ملكات مصر. ممكن نعمل سلسلة فيديوهات عن كتاب ملكات مصر، كل فيديو لوحده بيتكلم عن ملكة منفصلة وقصة حياتها ونشأتها ومصادر القوة والضعف اللي مرت بيها وازاي قدرت تحكم وكل الكلام ده. تكون كل حكاية في شكل فيديو منفصل لكن السلسلة تكون واحدة. زي برضو كتاب القاهرة جوامع وحكايات ممكن نعمله اما كتاب منفصل او في شكل سلاسل. فعرفوني يعني افكاركم ايه عن الموضوع ده، اكدوا على الفكرة اللي انا قلتها او قولوا افكار جديدة، يعني خلينا مع بعض كده في التعليقات نتبادل الافكار عشان نطلع لافضل الحلول او افضل شكل ممكن. تعالوا بقى ننقل لجزء السلاسل واللي حرفيا فيه حبة افكار مبدعة جدا، واللي هنبدأ فيها بسلسلة مصريات اللي فكرتها بتعتمد عن كل شيء عن الحضارة المصرية القديمة زي ما هنشوف مع بعض دلوقتي. عشاق التاريخ ومعرفة اسرار وخبايا الحضارة المصرية القديمة عايزينهم يظهروا معانا هنا. دي سلسلة بتعيشك اجواء الحضارة المصرية القديمة وكأنك بالظبط سافرت بالزمن، تشوف كل تفصيلة بعينيك سواء صغيرة او كبيرة في حياتهم وحضارتهم، بداية من السكينة للنظافة للوحي والنبوءة للديانة والتربية والتعليم للأسرة والحكايات الشعبية. ده غير كمان الكلام عن مواد البناء والصناعات والفن والفلاح وارتباط الإنسان بأرضه وإنها مصدر قوته، وغير الكلام عن شخصيات لها تأثير قوي جدا زي مثلا شخصية رمسيس العظيم. التربية والتعليم، ازاي كانوا بيتعاملوا مع اولادهم في كل مراحل حياتهم والصبا للشباب لحد ما يكون شخص قادر يعتمد على نفسه، وتصوير كل المراحل التعليمية اللي مروا بيها وشكل تعليمهم كان عامل ازاي. النظافة، ازاي كانوا بيهتموا بنظافة جسمهم ومسكنهم وملابسهم. الكاتبة إيمان نور الدين استخدمت في الجزء ده أقرب أسلوب للحياة البسيطة، منها اللي اتقال في نصوصهم الأدبية ومنها اللي اتعرف على لسان الحلاقين والمشرفين على الحمامات وغيره، وذكر كل الأدوات اللي كانوا بيستخدموها وبيعتمدوا عليها في النظافة. حتى السكين الأداة اللي مفيش غنى عنها ومسمياتها كتير في اللغة المصرية القديمة واستخداماتها سواء في الحياة اليومية أو حتى في الطقوس الدينية والسحرية. الوحي والنبوءة، على الرغم إننا هنا هنختلف مع كتير من الكلام الموجود في الجزء ده، إلا إنه مازال بيعرض جزء لا غنى عنه بيوصف حالة الورع للمصري القديم وثقته في الجانب الروحاني واللجوء ليه دايما. فالجزء ده شامل الوحي وكل أركان الروحانيات الخاصة بحياة الإنسان المصري القديم وإزاي كانت أساس لحياتهم كلها حتى حضارتهم، واللي منها الأهرامات والمعابد وغيره. هنيجي بقى للحكايات الشعبية الفرعونية واللي شاملة الأدب سواء بطلاقة اللسان والبلاغة أو حتى بالأدب العامي ما بين فكاهة وجد. الكتاب ممتع لعشاق الأدب، خصوصا إنه بيحكي عن الأدب القصصي الغنائي والعاطفي والسياسي لحد الحكم والأمثال البسيطة جدا. لو اتكلمنا عن الأسرة هنلاقيها بتوصف كل السلوكيات الاجتماعية للمصريين القدماء وكل تفصيل سلوكياتهم سواء في حياتهم مع غيرهم في التعاملات اليومية لحد التعامل داخل الأسرة الصغيرة وعاداتهم وتقاليدهم النافع منها والضار، والكلام عن الزواج والنسل حتى العلاقات العاطفية لحد الطلاق وتسميات أولادهم. فهتلاقوا كل شيء بيتكلم عن الحياة الأسرية أو الأسرة والمجتمع في الحضارة المصرية القديمة. فسلسلة زي دي كفيلة ان هي تاخدك كده وتعيشك في زمن تاني تماما ما تعرفش عنه حاجة تقريبا غير اسمه.
على الشياكة والاستفادة دي كلها الكتاب بيبدأ من 25 لحد 90، وده أعلى رقم في السلسلة، لأن هتلاقي 55 و45 وأرقام تانية مختلفة، وكل كتاب على حسب سعره في السلسلة المكونة من 12 كتاب. عارف كده لما تقعد مع نفسك بالليل ويجيلك أسئلة منتصف الليل اللي هي حبكت بقى تعرفها دلوقتي، وفكرة من اليمين وفكرة من الشمال؟ آخر سلسلة هنتكلم عليها مع بعض هي شبه الأفكار دي شوية، فيلا نشوفها. السلسلة دي أي حاجة بتسأل عنها هتلاقيها. بتسأل مثلا عن ما الشعر، هتلاقي ما الشعر في شكل مبسط كده وجميل زي ما انتوا شايفين في سلسلة اسمها ما، يعني عنوان السلسلة نفسها ما. مهتم مثلا بتاريخ الفلسفة أو الكلام عن الفلسفة، هتلاقي ما الفلسفة في الشكل اللي انتوا شايفينه ده. مهتم مثلا بالمسرح، تعرف عن المسرح، هتلاقي ما المسرح. عايز تعرف مثلا عن الهرم، هتلاقي ما الهرم. عايز تعرف عن الكيمياء أو مهتم بمجال الكيمياء، هتلاقي برضو كلام عن الكيمياء في الكتاب ده. أسئلة علم النفس المختلفة اللي أحيانا بتخطر على بالنا هنلاقي برضو ما علم النفس. اما بقى بالنسبه للاسئله اللي بتسيح دماغنا عن الكون هنلاقي برضو ما الكون في الشكل الجميل الكيوت اللي انتوا شايفينه ده. وسعر اصلا كل كتاب من دول 5 جنيه، يعني السلسله كلها مش هتكلف مبلغ كبير. وطبعا على حسب اهتمام كل انسان، يعني كل شخص مهتم بمجال ايه، مهتم يعرف عن ايه. هتلاقي كل المجالات اللي انت عايز تعرف عنها حرفيا في شكل بسيط جدا يعرفك المعلومه بكل سلاسه. الميزة بقى الأكبر في الموضوع ده كله إن كل كتاب من دول مكتوب بشكل متخصص جدا، لأن الكاتب للكتاب ده هو شخص بروفيشنال، شخص محترف، شخص متخصص في المجال ده. دي كده السلسلة كلها، يعني كل كتاب منهم ما يتعداش 40-50 صفحة بالكتير، لكن الفايدة اللي فيهم يعني حاجة عظمة. الفضاء الرقمي، صيدلة، هنلاقي اقتصاد، فيزياء، نقد أدبي، زراعة، يعني كل مجال انت مهتم بيه هتلاقيه. الجغرافيا، هنلاقي كمان الكلام عن التاريخ والإعلام والموسيقى ومجالات كتير جدا زي منهم البيئة والإبداع، وكل مجال انت مهتم بيه. وطبعا في هنا سلسلة تانية لكن يعني هنفضل نتكلم فيهم براحتنا. يعني ممكن كل كتاب من دول مثلا نعمل له فيديو خاص بيه في شكل سلسلة نسميها سلسلة ما. عرفوني إذا كانت الأفكار دي مناسبة بالنسبة لكم أو في أي فكرة تانية ممكن شايفينها تطلع الكتب دي بشكل أفضل، برضو عرفوني ده كله في التعليقات. كده نكون شفنا كل الكتب اللي جت. عرفوني لو انتوا حبيتوا فكرة الحلقات دي ممكن نطبقها مرة تانية على القناة. وطبعا عايزة اعرف ايه اكتر كتاب او سلسلة مثلا لفتت نظركم وعايزين نعملها في شكل فيديو منفصل او في شكل سلسلة حلقات ورا بعض، كل فكرة لوحدها في فيديو منفصل بيها. عرفوني افكاركم نناقشها مع بعض كده في التعليقات ونوصل لافضل شكل ممكن نظهر بيه الكتب دي على القناة. اللي عجبه الحلقة يا ريت يدعمني بلايك ويشترك بالقناة لو لسه اول مرة بيشوفنا، وما تنسوش تفعلوا جرس الاشعارات عشان يوصل لكم كل الفيديوهات الجديده اللي بتنزل على القناه. اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد. مع السلامه.